يعني في تصاعد وليس في نيزة، يعني معركة الوعي في تصاعد. أنا أذكر وأنا ابن الغرب الجزائري، وأذكر وكم أندم على نفسي وأخجل، رغم أن رفع عني القلم لأني لم أكن بالغا ذلك الوقت، يعني ربما كنت صغير وكذا. عندما فتحنا أعيننا وبيوم العيد الفطر، عيد الأضحى، وأنا أسكن هنا في الغرب الجزائري في ولاية بين تلمسان وبالعباس، إخواننا الذين درسوا معنا ولعبنا معهم والصيبة قضيناه مع بعض، تشوف يعني قرار أهوج، صلينا الصبح فإذا بسيارات الجيش وسيارات الدرك الوطني تدق الأبواب على الجزائريين. هذا بالنسبة لنا جزائريين. تحكي عن المغاربة أنت اللي عشت هناك. بعدين احنا عرفنا هذو أنه مغاربة، ما عمرنا ما كنا نعرف أن هذو مغاربة. البشير والدرويش وقويدر وعمي المعراج، يعني تخيل انت الصدمة النفسية لحد الآن مش قادر نستيقظ منها، لأنه الوعي كان قليل، كنا نصفق للدولة. وعلاش تاخذوا واحدة اسمها يعني عمتي الزكراوية، كنا نسميها خالتي الزكراوية، والله خلت العيد معلق. العيد خلوهم بالقوة، يعني خلوهم بالقوة ويرمي في الشاحنة. طيب هذا الرجل يقول لك أنا ما نعرفش المغرب يا جماعة. لا أبوك أنت أصلا مغربي. يا ودي أنا مولود هنا في مباديس، مولود في تموشنت، مولود في سيدي بالعباس، مولود في تلمسان. أنا هنا في هذه الزراعة وهذه التربة أنا نشأت بها، اختلط روحي ودمي بها. كيف تطردونني؟ العقلية المعفنة، العقلية الرأي الواحد، لا حقوق إنسان، لا مراعاة لتعاليم المصطفى صلى الله عليه وسلم. فأنا أذكر في ذلك الوقت فقط يعني كتدليل على أن الرأي الحمد لله معركة الوعي في تصاعد، في ارتقاء. أنا متصور الآن الشعوب لن تقبل هذا، لا في الجزائر ولا في المغرب، وشهادة لله. بالرغم من أنه ذلك الوقت كان حسن الثاني يعني وردة فعله مع الجزائريين من أصول جزائرية، المغاربة من أصول ما كانت بهذا الشكل، يعني عقلية الثوريين الثورجيين اللي دمروا الجزائر كانت يعني أنت مواطن لا بين عشية وضحاها يخرج باللباس الذي كان عليه حافي وترميه وراء الحدود هناك، ما أمر بها لا الله ولا الرسول ولا القرآن ولا الديمقراطية ولا حقوق الإنسان.